يقول هذا السائل: هل صحيح ما نسمعه من أن نزول المطر سببه هو دورة الطبيعة في تبخر ماء البحر إلى السحاب بسبب الحرارة؟ هذا من الأسباب الظاهرة التي عرفت بما آتى الله الناس من العلم بأسباب قدره، لكنها تابعة لأمر الله، فالعلم بها لا يقدح في كون الله هو الذي ينزل المطر ويعقد الغمام ويسوق السحاب فيمطر بإذنه، فهذا أمر لا شيء فيه، هو من معرفتنا بأسباب قدر الله، كما علمنا ما يحدث به الخسوف والكسوف من حركة الشمس والقمر بسبب حيلولة أحدهما دون الآخر، فهذا شيء علمنا الله إياه، لكنه مندرج تحت قدرة الله سبحانه وتعالى، فإن الذي حال بهذا على هذا قادر أن لا يحرك هذا عن هذا، فيبقى الناس في ظلام دامس. فمثل هذه الأشياء يؤمن بها العبد إن صحت من غير تعظيم الله، ومع بقاء الإيمان بقدر الله سبحانه وتعالى.